سلام متتبعي قناة بسمة الحلويات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. لبالي طولت الغيبة بزاف وتوحشتكم بزاف بزاف بزاف، لهذا قررت اني نرجع لكم بهذا la vidéo اللي كنت مترددة اني نحطها وما ما نحطهاش، لانه اغلبية المقاطع تحذفوا لي، اللي هي عبارة عن تقديمات ولا صينية المولود الجديد. كنت شاركتها معكم في فيسبوك والانستغرام، وهنا قلت نحطها ما نحطهاش، نحطها ما نحطهاش، ومن بعد قلت هيا نحطها ونعتبرها كعوده لليوتيوب ان شاء الله مع وصفات جديدة. هذه هي ان شاء الله الوصفات القادمة حتكون احسن واحسن. ولا توحشتوني ما تبخلوش عليا بال j'aime، ب les partages، ب les commentaires، باه نفيق بلي توحشتوني، ونقدم لكم ان شاء الله وصفات في المستقبل ان شاء الله. هذه هي la vidéo تاعي تاع نهار اليوم، مشاهده ممتعة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفات جديدة. سلام.